اهلا بيكم في فيديو جديد من سلسله فيديوهات اعلى 10 نيشات اسبوعيه. في سلسله الفيديوهات دي بنتكلم على اعلى 10 نيشات ممكن تصمم عليهم الاسبوع اللي بتنزل فيه الحلقه، وزي ما اتعودنا بقى هيكون في ايفر جرين نيش وترندنج نيشز في كل حلقه. النهارده الاربعاء 27 اكتوبر 2021، واتمنى من ربنا انك تعرف تحقق مبيعات على النيشات دي. جاهزين؟ يلا بينا. السلام عليكم ورحمة الله. أنا اسمي إبراهيم ظاهر. لو دي أول مرة لك هنا في القناة فأنا بعمل فيديوهات وكورسات عن الأونلاين بيزنس وإزاي تعمل فلوس على الإنترنت، وبالأخص في البرنت أون ديماند أو الطباعة عند الطلب، وكمان التسويق الإلكتروني. فلو أنت مهتم بالطباعة عند الطلب أو التسويق الإلكتروني ما تنساش تعمل لايك على الفيديو وتشترك في القناة وتفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد. زي ما اتعودنا بقى في سلسلة حلقات أعلى 10 نيشات أسبوعية، أنا عليا أعمل الريسيرش على النيشات اللي عليها منافسة قليلة واللي أنت ممكن تحقق منها مبيعات، وانت عليك تعمل ريسيرش على الكوبي رايت والتريد مارك، وبعد كده تبتدي تصميم. المره اللي فاتت انا اتكلمت على 5 ايفر جرين نيشز و5 ترندنج نيشز في نفس الفيديو، وناس كتير عجبهم الموضوع وقالوا لي ان انا اثبت على نفس النظام دوت كل اسبوع. فلو انت حابب ان احنا نمشي على نفس النظام دوت 5 ايفر جرين و5 ترندنج نيشز كل اسبوع، يا ريت تقول لي تحت في الكومنتس. او لو انت حابب ترجع لي 10 ترندنج نيشز كل اسبوع بس، يا ريت برضه تنزل تقول لي تحت في الكومنتس علشان انا اقدر احسب الدنيا هتمشي ازاي واعمل الفيديو بتاعي كل اسبوع. ومن غير ما اطول عليك يلا بينا نبدا. اول نيش معانا الاسبوع ده وهو سوري ام ليت اي سو ا دوج، عليه 674 ريزلت، وده طبعا ترندنج نيشز. طبعا الغرض من النيش ان واحد دخل مثلا اتاخر على ميتنج او اتاخر على موعد عنده، بيقول سوري ام ليت اي سو ا دوج، يعني قاعد يلعب مع الكلب ونسى الميتنج او نسى اللي وراه. يعني ده الغرض من النيش. طبعا تكست بيز ديزاين او ممكن تحط اليمنتس في التصميم، مفيش فيها اي مشكله، كل الستايل بتاع التصميم ماشي فيه. النيش دوت ممكن تحط زي ما احنا قلنا كده اليمنت من نوع معين من الكلاب انت تكون بتحبها او انت شايفها هتبقى كويسه. ممكن يبقى تكست بيز ديزاين مع اورنمنت. الراجل ده صراحه عبقري في استعمال الزينه او الاورنمنتس اللي هي الاليمنتس الصغيره اللي بيحطها. عندك هنا مثلا مع الالوان، صراحه اختيار رائع في الالوان. طبعا بما انه تكست بيز ديزاين بس، وهو طبعا الكلمات مش طويله، فاستعمل لون واحد وهو الابيض، وقام حاطط الاورنمنت بلون ثاني واللي هو الموف او البيربل، بخلى شكل التصميم رائع جدا. وفي نفس الوقت اداله زي نوع من الميزه ان انت تلاحظه وانت بتعمل سكرول، انك تشوف فرق اختلاف الالوان فتلاحظه فتبص عليه توقف تبص عليه. غير ان في جنبيه مثلا هو 3 تكست بيز ديزاين برضو، بس انا ما خدتش بالي منهم وانا بعمل سكرول. هي ديت اللي بتميزك عن اي حد. واحد زي ده برضو اختياره للعنصر مع الالوان اللي هو مستعملها، وكمان هتشوف هنا ان الخطوط اللي هو مستعملها كمان لايقه مع النيش، بالتالي ادت افضليه للتصميم بتاعه. النيش الثاني معانا الاسبوع ده وهو برضو ترندنج نيشز. ستريس از caused by not fishing enough، يعني التوتر بيكون بسبب ان انت ما بتطلعش تصطاد سمك بشكل كافي. طبعا نيش زي دوت يمشي فيه برضو تكست بيز ديزاين، او مثلا تحط اليمنت زي مثلا زي التصميم اللي انت شايفه قدامك دوت، مثلا صوره سمكه او صياد بيصطاد سمكه ومعاه سناره. الحاجات ديت هي اللي بتمشي مع نيش زي ده. او لو هتعمل تكست بيز ديزاين يا ريت تستعمل اليمنت زي الخطاف بتاع صيد السمك او الطعم. الحاجات دي كلها برضو بيبقى شكلها كويس. بس انا شايف ان في ناس كتير قوي بتعاني لما يجي الموضوع يبقى فيه اورنمنت، او ان هي تليق الخط مع الاورنمنتس او الزينه بتاعه النيش نفسها. يعني مثلا راجل زي دوت جايب اطعم كتير حاططها في النص بالمنظر ده، على قد ما ان الخط كويس الا ان هو استعمل اكتر من اللازم، استعمل اطعم اكتر من اللازم، فبالتالي خلى شكل التصميم كبير جدا على الفاضي. بس اللي هو استعمل تكست بيز ديزاين بس، ما حطش اي الصور اللي في النص ديت، وكان حط مثلا 2 واحد على الجنب وواحد على الجنب كده جنب التكست، او مثلا حطهم تحت التكست او بين التكست. الحاجات دي كلها كان هيخلي شكل التصميم احسن بكتير. يا ريت تراعي حاجه زي كده، وان النيش او التصميم يطلع من تحت ايدك ما يكونش فيه فراغات كتير، وفي نفس الوقت الخطوط تبقى لايقه مع العناصر، تبقى لايقه مع الالوان، تبقى لايقه مع النيش ككل. النيش الثالث معانا الاسبوع ده هو eat sleep futsal repeat. كلمة فاتسال ده نوع من أنواع الرياضات، وهو كرة القدم اللي في الصالات المغطاة. بيكون فريق 5 قصاد 5، وبيكون في ملعب صغير نوعا ما شبه ملعب كرة اليد كده، ومعاهم كرة صغيرة برضو شبه كرة اليد، بس طبعا بيلعبوا بيها برجليهم ان هي كرة قدم، بس في صالات مغطاة. طبعا دوت رياضة كبيرة وفي ناس كتير بتحب تلعبها، وهتلاقي حتى في مشاهير كتير زي ميسي وكريستيانو ورونالدينيو والناس دي كلها كانت بتحب تلعب زي في وقت فراغهم الفوتبول دي. طبعا نيش زي دوت ممكن يشتغل برضو ايفر جرين نيش ويشتغل ترندنج نيش، بس هو ترند الاسبوع دوت حاليا هو ترند، فتقدر طبعا تيجي وتخش فيه. الافكار في نيش زي دوت
بجانب انك تكتب eat sleep futsal repeat، انك تستعمل بقى elements كتير بالشكل اللي انت عايزه. واحد استعمل مثلا شبكه المرمى وحط فوقها مثلا eat sleep futsal repeat، واحد عمل بيها ستيكس ديزاين مفيش اي حاجه ثانيه، واحد بقى عملها بالمنظر دوت، واحد بالمنظر دوت. استعمال بقى الخطوط مع الاليمنتس والعناصر والالوان، هي دي بقى اللي هتكون لعبتك واللي هتميزك عن اي حد تاني. النيش الرابع معانا بقى الاسبوع ده هو ويك اب تو رياليتي. طبعا نيش دوت نيش ترندنج نيش وعليه 447 ريزلت برضو. نيش كويس جدا انك تصمم عليه، ممكن تطبقه باكتر من طريقه، ممكن تعمله على كوبايه قهوه، ممكن تعمله بس تكست بيز ديزاين مفيش فيه اي حاجه بس هي تكست كلام مكتوب كده ويك اب تو رياليتي. ممكن بقى تطبقه باكتر من طريقه ابداعيه انت ممكن تفكر فيها، ما عدا انك تطبقه على انمي زي مثلا التصميم ده. التصاميم دي كلها تصاميم مخالفه 100%، استعمال افكار الغير او استعمال فكره زي مثلا مادارا من ناروتو مثلا انمي ناروتو، وان انت تعمل تصميم على نيش زي دوت اكيد ده طبعا تصميم مخالف وممكن يسبب في اغلاق الحساب. طبعا في ناس تقول طب هم مصممين ليه؟ طب ما حساباتهم ما اتشالتش. طيب هتلاقي طلع بقى كميه اعذار، بس انا بقول لك الحقيقه ان دي تصاميم مخالفه. ممكن بقى تطبق الطريقه بقى بحاجه زي مثلا كده، حاجات مثلا طبقها بنوع من الخطوط معينه، هتلاقي بقى ايه تكست بيز ديزاين باشكال وافكار كتيره جدا. المهم انك تشوف حاجه انت تعرف تعملها وتبدع فيها، وفي نفس الوقت بعد ما تخلص تطلع حاجه شكلها كويس الناس فعلا تشوفها وتشتريها. النيش الخامس معانا بقى الاسبوع ده وهو ميك بولينج اكستنت. كلمة بولينج معناها تنمر، واكستنت معناها ينقرض. الغرض من النيش دوت ان انت تدعم قضية وقف التنمر ضد الناس الضعيفة، او ان انت يعني من الاخر كده خلينا نخلي التنمر ينقرض او نوقف التنمر بشكل نهائي. طبعا الناس شافت كلمة اكستنت قالت لك اكستنت يعني ينقرض يعني ديناصورات، نجيب بقى الديناصورز ونحط خلفية ونكتب ميك بولينج اكستنت وراها وكده النيش زي الفل، ونقوم مستعملين شويه تاج سبام، خلصت كده احنا طلعنا في البيج الاولانيه. طبعا دوت ملوش علاقه بالنيش اطلاقا، لا الديناصورات لها علاقه بالنيش، مفيش اي حاجه من اللي هم عملوه هنا لها علاقه بالنيش، غير ان انت لو عملت تكست بيز ديزاين وعملت اي حاجه توقع يعني تدل على الاعتراض، زي تحط بولينج جوه دايره وتعمل عليها اكس، تحط مثلا شرطه، تحط كف في ايد وعامل كده ستوب. ممكن تعملها باكتر من طريقه، تحط صوره قبر مثلا او اللي هي التومب ستون وتقوم كاتب بولينج عليها. يعني يبقى اكتر من كافي انك توصل فكره النيش، مش انت تجيب ديناصورات وبقى الناس تجيب ديناصور كيوت وديناصور لابس نظاره وديناصور سوبرمان. الحاجات دي طبعا ملهاش علاقه خالص بالنيش، وايه علاقه ان الكيوت بالبولينج بالاكستنت؟ ملهاش علاقه خالص. فيا ريت انك تفهم معنى النيش الاول قبل ما تعمل تصميم عليه علشان ما تبوظش النيش كمان على غيرك. الخمس نيشات اللي جايين ان شاء الله هيكونوا ايفر جرين نيش، ركز معايا. النيش السادس معانا الاسبوع ده وهو بورن تو ايس سكيت. طبعا يعني اتولدت علشان اتزلج على الثلج. طبعا التزلج على الثلج او الجليد دوت واحد من اكتر الرياضات اللي في ناس كتيره جدا بتحبها وبتعشقها في فصل الشتاء بشكل اساسي، لان هناك مثلا في فصل الشتاء مثلا في نيويورك في هناك في السنترال بارك في مكان كبير جدا بحيره بتتجمد وناس كتير بقى بتقعد تتزلج عليها في فصل الشتاء، فبتكون رياضه اساسيه لمعظم الناس هناك في امريكا وفي اوروبا وفي اماكن كثيره برضو من كندا، لان كندا فيها بحيرات كثيره جدا، فبالتالي رياضه الايس سكيت بتنتشر بشكل كبير في الفتره ديت. طبعا نيش زي دوت فرصه كويسه جدا لانه ايفر جرين نيش وشغال معاك طول السنه، حتى لو مش في فصل الشتاء. في ناس في صالات بتبقى فيها ايس سكيتنج، وفي ناس بتوصل الى درجه الاحتراف في المجال دوت او في مجال الايس سكيتنج بشكل عام. طبعا التطبيق في نيش زي دوت هيبقى بسيط جدا لو عرفت تجيب element او عنصر شكله كويس يليق على النيش. معظم الناس بتجيب صوره واحده مثلا لابسه اللي هي الجزمه بتاعت الايس سكيتنج زي ديت وتحطها، او ممكن تجيب صوره الايس سكيتنج ديت بشكل اساسي، او ممكن تجيب مثلا صوره اتنين جزمتين مع بعض بالمنظر اللي انت شايفه دوت. المهم تطبق النيش بشكل كويس وتكتب بورد ايس سكيت جنبيها وتخليها كده شكلها رقيق بحيث ان هي تمشي كل المناسبات، تمشي في كل المناسبات. اما بقى بالنسبه لبقيه التصاميم اللي موجوده هنا زي السكيتنج ديت، ده اسمها بورد سكيتنج مش ايس سكيتنج علشان ما تختلفش او ما يختلطش عليك الامر. النيش السابع معانا بقى الاسبوع ده وهو بيج فوت does not believe in you either. طبعا ده ايفر جرين نيش، والغرض طبعا من النيش دوت، عارف لو طبعا انت تسمع عن البيج فوت ده، هو ده كائن الناس بتقول ان هي شافته في امريكا، وان هو بيتحرك بين الغابات في امريكا، وهو كائن بين القرد والانسان بس حجمه كبير جدا لدرجه ان هو عنده بيج فوت لوحدها، رجله لوحدها مقاس 6 رجلين من بني ادم. طبعا في ناس كتير بتقول ان هم شافوه، ناس كتير تانيين ان هم
ما بيشافوهوش وان الناس دي كانت مسطوله. ففي خلاف كبير داير في امريكا من زمن الزمن ان هم عن البيج فوت او اللي هو اسمه برضه ساسكواش، هو عنده الاسمين دول. فطبعا نيش دوت اللي احنا شغالين عليه دلوقتي هو بيج فوت does not believe in you either، وهو رد الناس اللي مصدقه على الناس اللي مش مصدقه ان البيج فوت كمان مش مصدق ان انتم موجودين، حاجه زي كده يعني كنوع من انواع الدعابه. طبعا تصميم زي دوت ايفر جرين نيش وعليه 185 تصميم بس، فطبعا فرصه كويسه جدا ليك انك تيجي وترنك في البيجز الاولانيه اول او ثاني بيج بسهوله جدا. المهم انك تعمل تصميم كويس يليق على نيش زي دوت. طبعا لو جيت بصيت تلاقي فيه تصاميم كتير حلوه وسيمبل جدا وبسيطه واي حد ممكن يطبقها، سواء كان شغال بقى على برامج بسيطه او حتى على الفوتوشوب. هتلاقي بقى فيه افكار كتيره انت هنا ممكن تستعملها او تعمل حاجه زيها، بحيث انك لما تيجي تطلع التصميم بتاعك فعلا يلفت الانتباه وسط التصاميم دي. النيش الثامن معانا الاسبوع ده وهو فامبير. طبعا كلمه فامبير هو دمج بين كلمتين، فامباير اللي هو مصاص الدماء، وبير اللي هي الصوت اللي بتطلعه القطه، كانك بتقول كده بالظبط فامباير كات. دوت الغرض من النيش، انك تجيب صوره قطه فامباير او قطه مصاص الدماء. طبعا هتلاقي فيه كلهم مستعملين هنا نفس التصميم، فتقريبا التصميم ده منتشر، او ان هو حلو، التصميم رائع جدا وابداعي بشكل كبير، بس طبعا التصميم منتشر جدا فما تلاقي ما فيش حد هيشتري منه كتير قوي يعني. مثلا تصميم زي دوت على قد ما هو سيمبل على قد ما هو رائع جدا، ممكن تعمل حاجه زي كده. في ناس كتير بتحب تشتري ستيكرز بالمنظر اللي انت شايفه قدامك دوت. المهم انك تجيب اليمنت او عنصر لقطه وتركب لها السنين بتاعه مصاص الدماء وتركب لها الكاب او العبايه بتاعه دراكولا، ويبقى انت كده خلصت التصميم بتاعك. وتكتب جنبيها مثلا فامبير بالمنظر اللي انت شايفه دوت، او مثلا كيوت از هيل، حاجه برضو تكون حلوه برضو لايقه على النيش. المهم لما تطلع حاجه من ايدك تطلعها بشكل كويس وملائم للنيش، بحيث ان الكل فعلا يشتري وما تبقاش انت ضيعت وقت. النيش التاسع معانا بقى الاسبوع ده وهو فريندلي باندا. طبعا ايفر جرين نيش وعليه 1498 تصميم، وعلى حاجه بكبر نيش الباندا هيكون حاجه كويسه جدا جدا انك تيجي تستثمر فيه. النيش ده فليكسيبل، يعني بياخد اي نوع من انواع التصاميم، سواء كان تصميم بخلفيه كده ومن غير اي مثلا كتابات، لان انت لو كتبت حاجه على التصميم برده ما فيش فيها اي مشكله. كيوت بيبي تصميم شكله كويس، حاجه زي كده مثلا pandas are awesome, I am awesome, therefore I'm a panda. كيوت مثلا كيوت انيمال فريندلي باندا، حاجات زي دي كده. aren't I cute، الحاجات دي كلها تعتبر داخله في تصميم او في نيش الفريندلي باندا، واللي ممكن تطبقها بصور كتير جدا جدا واللي منتشر على الانترنت. بس احذر كل الحذر من العنصر دوت والعنصر ده، لان دي عناصر جايه من انمي او كرتون. ده يعني صوره الباندا ديت جايه من كرتون، فاحسن لك انت ما تستعملهاش عشان ما يجيلكش اي كوبي رايت فايوليشن. المهم تتاكد من مصدر صوره الباندا وانت بتستعملها علشان مش ناقصين مشاكل. المهم تيجي تلاقي في افكار كتيره جدا هنا في النيش. حاول تيجي تعمل الريسيرش بتاعك وتطلع بشويه تصاميم كده انت حابب تعملها وارفعها على نيش زي دوت، وان شاء الله تحقق مبيعات عليه. النيش العاشر والاخير معانا النهارده وهو بيست باربر. باربر معناها حلاق او مصفف الشعر. طبعا في الفتره الاخيره دي كنت هتشوف ان على اليوتيوب والسوشيال ميديا فيسبوك تيك توك والحاجات دي كلها هتلاقي في فيديوهات الحلاقين مثلا اللي بيبقى ماشي في الشارع يحلق للناس، مثلا يقعدهم ويحلق للناس، او مثلا واحد محترف في الحلاقه بيعمل اشكال وفي الشعر وحركات في الشعر بتكون احترافيه جدا. بدات تنتشر على السوشيال ميديا، فعلشان كده الحلاقين بيبتدوا ينقوا هدوم او يلبسوا تصاميم على التيشيرتات بتاعتهم بتكون شكلها كويس، او حتى بيعلقوا ستيكرز على الكراسي او جوه الشوب او جوه المحل بتاع الحلاقه عندهم، بيكون شكلها كويس ولها علاقه بالباربرز او بالحلاقه يعني. فعشان كده انا بقول لك صمم على نيش زي دوت عليك 1682 ريزلت بس. طبعا ده ايفر جرين نيش كبير خالص، والتصاميم اللي هنا محتاج ان انت تكون راجل محترف فعلا علشان تعرف تنافس في نيش زي دوت. طبعا تصميم زي ده تصميم احترافي، حاجه زي كده رائعه جدا جدا، عناصر احترافيه وتطبيق احترافي للالوان وتركيب العناصر فوق بعضها. تصميم زي ده تصميم رائع جدا، وفي ناس كتير بتحب الستايل دوت، سواء كان في الحلاقين او بره الحلاقين اصلا. الدقن على السكال اللي هي الجمجمه او الهيكل العظمي، والدقن والشعر المتصفف دوت حاجه كانت طلعت ترند فتره كبيره جدا.
حاجه زي كده مثلا، ربط ان هو العلامه بتاعت الخطوط دي علامه الحلاقين، اللي هي الجهاز دوت كان بيبقى جهاز محطوط بره محل الحلاقه كده زمان في الستينات، كان بيقعد يلف كده معناه ان هنا مكان حلاق يعني كرمز لمكان الحلاقه. هتلاقي بقى في افكار كتيره هنا. المهم انك تيجي تسرش وتعمل فعلا، توصل فعلا لتصميم انت تقدر تطبقه وتطلعه بشكل احترافي بحيث الناس تلاحظه وتشتريه. وبكده خلص فيديو النهارده. هسيب لك كل النيشات اللي اتكلمنا عليها في حلقه النهارده موجوده هنا على الشاشه، بحيث توقف الشاشه وتسجلهم عندك او تاخد سكرين شوت وتشتغل عليهم طول الاسبوع. لو استفدت حاجه بقى من حلقه النهارده وحابب اني اكمل شرح سلسله حلقات افضل 10 نيشات اسبوعيه، ما تنساش تعمل لايك على الفيديو، تشترك في القناه وتفعل الجرس علشان يوصل لك كل جديد، ولان ده فعلا بيدعمني اكمل شرح. اما بقى لو عندك اي سؤال او اي استفسار في حلقه النهارده، في الحلقات اللي فاتت، او اقتراح للحلقات اللي جايه، تقدر تتواصل معايا على السوشيال ميديا، فيسبوك، انستجرام او تويتر، وانا ان شاء الله هرد عليك واساعدك بكل اللي اقدر عليه. اتمنى لكم كل التوفيق واشوفكم على خير.